يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها لجمالها لحسبها لدينها فاظفر بذات الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سعادة ابن آدم المرأة الصالحة وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة اللهم وفقنا لإحياء سنة نبيك اللهم وفقنا لإحياء سنة حبيبك اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ألف بين قلوبهم اللهم أصلح ذات بينهم تجاوز ما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين